السلام عليكم البنات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير يا رب العالمين. اليوم راني جيتكم بفيديو مشتريات لشهر رمضان المبارك. مش يعني مشتريات كبيرة ولا، لانه مازال يعني ما شريتش المشتريات اللي خصوني كامل. تلاقيت مع هادو الصوالح اللي عجبوني، قلت راح نحتاجهم في شهر رمضان المبارك. ربي ان شاء الله يبلغنا رمضان لا فاقدين ولا مفقودين يا رب العالمين. كما راكم تشوفوا راني لقيتكم بهذو les vases صغار، ما شاء الله تبارك الرحمن. يعني لقيتهم والثمن تاعهم في متناول الجميع، شابين عجبوني، قلت نشبح بهم يعني ولا نحطهم في الواجهة وين راني نحضر هكا مرة على مرة وصفه. هذا الشكل ثاني عجبني، قلت عجبني الاحمر شريت منه زوج. بعد كي عدت رحت نخرج من هذيك الحانوت تلاقيت مع هكذا الفلفل الاخضر، قلت ولما لا نحط الاحمر منه والاحمر منه والاخضر يكون في الوسط، هكذا يكون يعني السطح تاعي يبان يعني شباب اكثر. هذه هي شريتها احبائي، شريتها 10,000 للوحدة. هذو كما راكم تشوفوا شريت 33,000. رحت لهذه تاع المكيال، ملعقة الجرعات هكا يسموها، تاع الكيل للسكر، للحليب، للفارينه، لاي حاجة، المايزينا، la crème chantilly، اي حاجة نقدروا كما يقولوا بالمقدار. هذه هي، هذه ثاني شريتها ب10,000. شريت هذا ثاني الطاس صغير هكذا. انا كي نعود نطيب مرة على مرة هكا تقعد لي مرقه la sauce، مهم هكذا كي تقعد لي نحطها في هذا الطاس اللي عنده الغطاء pratique. كي تكون هكا سخونة المرقه سخونة، ولا انا اصلا ما نحطش المرقه سخونة كي يكون عندي البلاستيك، ولكن هكذا المهم باه هذه داروها للبخار باه تخرج البخار. هي يعني pratique بزاف ما شاء الله. تدي هذا الطاس ثاني شريته ب10,000. المهم لحد الان ام عبد الله راهي شرات قيس 50,000. وهنايا تلاقيت مع، مش تلاقيت انا اللي رحت ليهم. المهم هذو القلوب احبائي، الوحدة كي تروح تقدم وصفه تحب يعني دير فيهم الملح، كيما نقولوا خميره كيميائية، كيفاش نقول les épices، هذو هي كي تحب دير وصفه. واللي حبت ديرهم les sauces ديرهم، وحده دير كاتشاب، وحده دير مايونيز، كل وحده واش تحب دير. والثمن تاعهم 8,000، 8,000 يعني للوحدة. هكا طاحوا لي زوج ب16,000. وهذو تاع الورقة عجبوني ثاني، شريتهم 18,000 للورقه. هذه شريت لها قلب يعني مثل اللون تاعها، وال bleu شريت له ثاني القلب كيف كيف نفس اللون. هكا كي نقدم الورقة نقدم قدامها هذو القلوب. هذا ما كان احبائي. وشريت ثاني لقيت pochoir رمضان كريم كما راكم تشوفوا فيه. ربي يبلغنا رمضان، قولوا امين يا احبائي. كما راكم تشوفوا فيه هكذا للتحليات ولا اي حاجة، كل وحده واش تحب تشبح به. وشريت ثاني زوج طوابع تاع هكا الحديد ولا ما نعرف كيفاش يسموهم، للصابلي، لانه الزوج الكريم من عشاق الصابلي في شهر رمضان المبارك. هذه هي صافي، لازم ندير quantité ياكلها. هذه هي. وشريت هذا معطر الجو زهرة القطن ما شاء الله، هذه ممتصة للروائح، ثمن تاعها ثاني ما شاء الله رخيصة 23,000. هنا حبيباتي قلت لكم على اسعار تاع طوابع هادو، شريتهم 5,000، وهذه شريتها ب8,000. نعود ننسى فقط الثمن، هذه ب8,000 وهذه شريتهم بين زوج ب10,000. ومعطر الجو شريتها ب23,000، هاوليك ال prix قدامكم. وما نسيتش روحي طبعا مرة على مرة هكا نخرج من قبل ما تخلص القرعة لازم نجيب قرعه واحدة اخرى. هذه هي ام عبد الله ما تسمحش في روحها. هذه هي. وشريت حبيبتي السلة اللي نقطر فيها الاواني بعد ما نغسلهم. هذه هي لقيتها يعني ثاني بثمن ما شاء الله. هذه وعندها هذه اللي تحط سنيوه اللي تحط. إلى الله نمضي يا هنيئا لمن سبق ويا حظ قد. المهم هذه هي القطاره تاعها. شوفوا احبائي عجبتني، الثمن تاعها ثاني ما شاء الله 35,000. هذو هما كما يقولوا المشتريات البسيطة والانيقه اللي عجبت ام عبد الله. وان شاء الله يا ربي منا الحلول الشهر رمضان او شهر شعبان نزيدوا نشرو مشتريات واحد اخرين، وراح نشارك معكم المشتريات. لهنا انا نبقيكم على خير ونقول لكم الى فيديو اخر بحول الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، الى الملتقى، سلام.